اهلا وسهلا خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير وتكون احوالكم كلها طيبة وجيده. وكما العادة قبل ما نبداو الفيديو ديالنا نبداو كلامنا بالصلاة على النبي، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. مرحبا بكم معايا البنات في نهار جديد وروتين جديد. اليوم النهار ديال الحداقه يا لاله، ما نعاودش لكم. اليوم توقدت للدار قلت نوضي، عرفتوا البنات عندي واحد الصالون ما نعاودش لكم. واخا هكاك نضت درت هذا، نضت درت الغدا. قلت اول حاجة نحيدها عليا هو الغدا، حيت هو اكثر حاجة، خصوصا اللي كنت دايرة البنات الحوت كنتكرفص شي شوية. ومع اليوم من زهري المعوج راجلي بغى الحوت واليوم عندي التخمال اختي، ولكن ما تخافوش عليا قدرت نفرق ما بيناتهم، ما عنديش مشكل. قضيت شغلي، حيدت عليا الغدا هو الاول حتى تغديت، عاد باش نضت للشغل ونضت للشقه ونضت، حيت البنات ما عاودتش لكم عرفتي تكرفص ليا واحد الصالون ولا حالته. قلت خصني نخمل، وتبارك الله وصل عندي دابا راه العيد على الابواب، عواشر بعدا مبروكه. تلقى اول وحده قالتها لكم هي انا، واخا باقي واحد الشهير ولكن سي باس ما كاين. المهم سبقتها لكم انا الاولى. صافي. المهم قلت لكم انا نضت درت شليضه، درت هنا تكتوكه. التكتوكه راه اي واحد، يعني اي واحد كيعرفها، غير هو البنات الا بغيتوها تجيكم زوينة وبنينه. كنت قلتها في واحد الفيديو، الفلفله شويوها البنات عاد باش طيبوها مع ديك المطيشه. كاين اللي كتجي الفلفله خضرا كطيب زعما direct، لا حاولي تشوي الفلفله وما تغسليهاش، حاولي غير تحيدي لها داك الكحوليه وداك الشيء غير هكاك، حيت الا فتي تغسلتي الفلفله وهي مشوية ما باقيش عندها حتى شي فائدة، حتى البنه سبحان الله العظيم تتحيد منها صافي، ما تتبقاش زوينة. لا هما خليها راه داكشي ما غادي دير والو. نتوما تشوفوا البنات انا راه حيدت ديك الكحوليه غير بشوية بشوية بشوية، ديك القشرة ملي كتشوها كطلع ديك القشرة كحلة. المهم عا تكونوا فهمتوني. المهم ما عليناش صافي. هنايا كي قلت لكم الا بغيتوها تجيكم بنينه شويو الفلفله. الطريقة هذه شفتها عند ماما، انا الصراحة كنت كندير الفلفله خضراء، ولكن قالت لي شوفي جربي هاد الطريقة هذه، بديت تشوي الفلفله راه بتجي زوينة، وبصح نيت جاتني هكا فنه وبنينه. واللي زادها بنا كثر هو هاد الطويجين هذا ديال التراب، عرفتي البنات سمحوا لي، عرفتي البنات هاد الطويجين هذا جواعر صراحة. هذا هو داك الطاج اللي كيدخل الفران، المهم اللي كطيب فيه الكوزاميه، انا درت فيها هادي الصراحة صدقات واعرة. ايوا البنات هنا عندي واحد جوج نيجيلات، شوف راه قديو باش ما كان، انا راه لقيت هي جوج دنجالات عندي في الثلاجة، راه ماشي زعما خرجت نتقدى ولا بروغراميت ولا شي حاجة، راه صافي راجلي جاب لي الحوت فقط، انا قلت نكمل من عقلي اللي عندي في الثلاجة بغيت نخدم به، غير ما تكثروش الحاجة اللي ما تتاكلوهاش ما تشيروهاش، والحاجة اللي تتاكلوها زعما ديروها ماشي مشكل. هنا انا حليت الثلاجة قلت زعما ندير الدنجال وهذا، لقيت جوج دنجالات à part الدنجال اللي بغيت نقلي، حيتاش منقيه دنجال جديد هذاك بغيت نقلي، ولكن هاد جوج دنجالات كانوا عندي قدام، فهمتوني كيفاش. المهم دوك جوج دنجالات راه كانوا قدام، يعني بحال قلتي خصني نحيدهم، ما عليناش صافي. شديتهم شويتهم في البوطه مزيان، تشويتهم وحيدت منهم ديك القشرة وداك الشيء ودرتهم في واحد المقيله صافي. هنا دزت الحوت، هنا راه déjà مغسول مزيان، غسلته مزيان حتى زعما ما بقات فيه حتى شي حاجة. انا ما كنديرش ليه ديك الشرموله اللي فيها القزبور والتحميره والثومه وداك الشيء، ما كندير الصراحة، كل مرة وكيفاش. هنا البنات درت هي الكمون، الكمونه تكون بلديه، انا البنات كنشدها حبوب، راه كنت بارطاجيتها معكم في واحد الفيديو، كنشدها حبوب تنجيبها للدار نقيها مزيان عاد كنردها اللي كيطحن عليا. صافي. ودرت شوية الملحة والخل، عندكم الحامض ديالو، هادشي كنهضر لكم على الحوت صافي. وتخليوه شوية تيشرب دوك القوام ديالو. هنا دزت لدوك جوج دنيجيلات، والله الا فيهم البركة البنات، غير جوج والله الا فيهم البركة. المهم شتيت درت عليهم التبزيره، شوية ديال التحميره، شوية ديال الكمون، شوية ديال البزار، وشوية ديال الملحة، وحكيت شربيصات ديال الثومه حتى هما حكيتهم، وزيت العود ضروري، وحكيت قلت لكم وحكيت واحد مطيشه وحده هي اللي حكيت صافي. مشيت ديتهم وجبتهم في مقيله هكايا غير شوية صافي، راهي مقيلتي واجدة. اللهم اجمع نعمه واحفظها من الزوال. هادي هي الغديوه ديالي كما شفتوا. الحوت راه كنقلي انا غير وحده، ما كنديرش وحده فوق وحده، هكا جربوه كيجي واعر البنات. صافي هادي غديوتي. تغديت، غسلت المعينات خليتهم تيتسقطروا، وانا نجي لهذا الصالون اللي انا مغدده عليه. ما نعاودش لكم البنات، مغدده عليه شي شهر دابا، وانا كنقول غندخل ليه نكرمو. عرفتي الصراحة غادي تكونوا بحالي، كاينه اللي كتكون في دارها يقدر يجي عندك شي حد تيبان ليه كلشي نقي، ولكن سبحان الله العظيم انت كتعرفي ديك الحاجة راه مسخه وديك الحاجة راه يعني دايرة مكرفسه. انا والله العظيم فيما دخلت لهذا الصالون كيبان ليا مضبب، ما باقيش حملت نقعد فيه نهائيا. كنجمع الدار كلشي كنجمعو كيبان ليا هو بحال ما مجموعش، ما عرفتش علاش. المهم وراه تبارك الله وصل عندي، راه منين ولدت ما خملتوش، راه داز عليه السبوع، داز عليه الطهارة ديال ولدي، راه بزاف هاد الصالون الله مناش هز ليا. المهم صافي قلت لهم ما نعكش. عرفتي فواحد اللحظة قلت لا عندي الحوت وعندي هذا، والله لا ما نخملوش. وانا نقول لا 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 لا، نوضي توكزي وتقديت زعما التيد وكاع دوك المسائل. غنشارك معكم نيت في هذا الفيديو التيد اللي كنصبن به. كانت قالت لي واحد السيدة في commentaire، قالت لي الله يجازيك بخير، ديري شاركي معنا التيد حتى لاخر الفيديو، بقاو معايا ما تمشيو حتى فين، بقاو مكملين الفيديو باش نوريكم التيد باش كنصبن. صافي البنات قلت لكم نض حيت الطليمطات ما نعاودش لكم، لقيتهم كرفاس. هو الصراحة تحت القان مع انا، الا لاحظتوا البنات راه انا دايرة السدادر هابطين ديما. انا صراحة بحال هاد الحوايج والله ما كنت كرد لهم البال، ما كنتش كرد انا هاد الحوايج البال، ولكن دابا وليت ترد لهم البال. شفتوا البنات هاد القضية السدادر هادي اللي كيكونوا هابطين هكا، فهمتوا كيفاش؟ ماشي يكونش كيبان لك تحت الطليق هكاك، راه كيجمع لكم غير الزبل والخمله. من الاحسن ملي تجيبوا تصوبوا هكا سديدرات ولا شي حاجة تقولوا النجار يجيرهم لكم نازلين هكا هابطين، يعني هابطين حتى لتحت، ما يكونش دايرين لهم دوك الرجلين هكا، يعني فين يتخشاو لك، فين تخشى الزبل مثلا ال télécommande الا طاحت تخشى لك تم، راكم عارفين فهمتوني كيفاش. ايوا المهم هادشي اللي كاين. هنا صراحة ما لقيتش، انا قلبت تحتهم والو، ما لقيتش زعما لا زبل لا حتى شي حاجة نقي. درت لهم aspirateur صراحة، حيدت ديك الخمله وداك الشيء، ومسحت واحد الزويف درت فيه شوية ديال سانيكروا شوية ديال جابر، ودوزت تحتهم زعما حيدت ديال الخمله. اما شي زبل شي حاجة والو، غير الغبرة. وراه بصح نيت راه هاد البيت كل هاد الصالون كله البنات ما لقيتش فيه شي حاجة زعما، هي الغبرة طلامت مكرفصين بالغبره، مع اغلبية الشرجم محلول. وكما قلت لكم دازت عندي مناسبات وتكرفص يعني بزاف ديال الحوايج. دابا جات الفرصة قلت ما نعكسش عليه، خصني نحيدو عليا باي طريقه. ايوا هادشي اللي كاين. حيت الطليمطات ديالي حتى هما الصراحة طلامت انا ما بغيتش نجيو نصبنهم، بغيت نشدهم حتى نرقدهم. انا كندير واحد الطريقة كنرقدهم، قلت لكم كنرقدهم في بانيو كاملين، وكنحك عليهم صابونه ديال الكف وكنخليهم بايتين. عرفتي البنات الصباح اش كيطلقوا بعدا، واخا يبانوا لكم نقيين كيطلقوا الوسخ نيت. عاد كنشدهم كنبقى ندير بوحده بوحده في الماكينة حتى تيتصبنوا على خاطرهم، كيخرجوا البنات كيشعلوا. عرفتي شنو هي كيشعلوا. ايوا صافي هنا البنات عييت، عرفتي عييت والصاد، عرفتي الصاد الصراحة الجو تقلب مع الصباح. في ديك الوقيته فاش كنت كنصاوب الغدا والله الا كان الحال مبرد، كان كيدخل واحد البرد من الشرجم ديال الكوزينة على مزيناتو. وفي هاد الوقيته هادي اللي كنت قلت لكم، في هاد الوقيته هادي اللي كنت كنخمل الصالون، ناري صافي قتلني الصالون اللي عرفتي batterie faible، وليت تنهج وصافي، ولا اله الا الله. المهم البنات ضروري شوفوا الراحة النفسية، انا عندي هذه هي الراحة النفسية والله. الا البنات الا حيدتي طليمطات ودرت بالحالة وحيدت الغبرة، دوزت aspirateur تحت القان، مسحت، يعني راه بزاف الحوايج ما صورتهمش لكم باش ما يجيكمش الفيديو طويل. والله العظيم الا ارتاحيت نفسانيا، ارتاحيت وليت كندخل كنشم واحد الريحة، ريحه النقا، يعني كتشمي ريحه النقا. هادشي باقي ما تلمطش، باقي بزاف الحوايج وعرفتوا ما نعاودش لكم ولا زعما داكشي، غير يعني يشوفوا حوايج بساط، يعني حيدتي طليمطات، مسحت الحيوط هذا وكاينه النتيجة. وهادشي باقي ما لماض، باقي شحال من حاجة ماشي مشكل. المهم البنات بشوي بشوي بداو تحيدوا عليكم شغالاتكم بشوي بشوي. ودابا كاع البنات اللي وسخ الحال، الا عندكم شي مانطات نوضوا صبنوهم، اي حاجة البنات عندكم نوضوا زعما حيدوها عليكم باش تهناو، خصوصا في هاد الصاده البنات اللي درتوها تتنشف لكم دغيا وما تيكونش داك العكس. الصراحة كتكون فيك واحد l'énergie زوينة بحال داكشي اللي وقع ليا انا اليوم فاش دابا تنخمل زعمت. ايوا لا اله الا الله. الصراحة ملي كتنقي دويريتك. واخا تكون غير على قد الحال. والله العظيم البنات ماشي ضروري يكون عندك فراش high ولا يكون عندك فراش واو ويكون عندك ما عرفت كاع شنو والنقا ما كاينش. ضروري البنات شوفوا النقا هو اهم حاجة. شتي واخا تكون عندكم حاجة غير بسيطة ولا كانت نقية، والله العلي العظيم الا تيكون داكشي زوين، تيبان لكم كلشي زوين الصراحة. واخا تكون البساطة، ولكن احسن حاجة هي البساطة والنقا. النقا البنات، النقا راه هذيك الحاجة اللي كتكون بسيطة الا نقيتيها نتيا وفركستيها وقاديتيها راه كتولي كتبان هنا من السيناده، والله العلي العظيم. ايوا هادشي اللي كاين هنا البنات. ها نتوما كي شفتوا راه صافي كملتو، كلشي جمعتو، دوزت سبيراتو لتحت، مسحت الحيوطه كلهم مسحتهم، هي هكا زويف ودوزت صافي. بقى ليا غير هاد الموكيط هذا ما بغيتش نصبنو الصراحة حيتاش نقي. انا كندير ليه صابون sec البنات، صابون sec غير بوحدي. كنشد الشيطه كندير اوني شوية ديال جافيل وشوية ديال اوني والماء صافي، وكنبقى نشيط. واش فهمتوني كيفاش كنبقى ندير ليه الشيطه، ما نفزكش بزاف، عرفتي البنات كيخرج كيشعل. المهم صافي هنايا دزت لهاد الكوانات وهذا، غنمسحهم بهاد ال produit هذا راه غزال البنات، وحق الله يا البنات كلشي سهلوه علينا، غير اللي ما باش تنقي دارها كلشي سهلوه علينا. عرفتي هاد ال produit هذا ديال العود كيرد لك العود كيشعل، عرفتي راه كان عندي انا مضبب، عرفتي هاد الكوانات راه عرفتي كي كانوا الطبالي، عرفتي كي كانوا، راه ما نعاودش لكم انتم راه لاحظوا هاد الكوان هذا كيف داير عامر بالغبره، راه مشكل. ها انتم شفتوا البنات عرفتي راه ردهم ليا كيشعلوا كينقي، ما عليناش ما. المهم الا لقيتوه خذوه راه زوين الصراحة زوين وغادي يليق لكم. ايوا هادشي اللي كاين البنات. انا راه اي حاجة كنشاركها معكم شي produit هذا وشي حاجة، وشوفوا الا بغيتو نشارك معكم واحد الفيديو خاص بال produit ديال التنظيف كاملين البنات كاملين. انا راه فين ما كان شي produit ديال التنظيف شريتو، كاين اللي زوين، كاين اللي صدق، كاين اللي ما صدقش، كاين اللي تخسري فيه فلوس كنتي بعينك مغمزين، وكاين اللي ما تشريش. المهم البنات حتى شي نهارات ندير لكم فيديوهات على ال produit هادو، نقول لكم احسن produit اللي تقدروا تخدموا بهم في ديوركم يوميا وانتم زعما مطمئنين. ايوا هادشي اللي كاين. انتم شفتوا البنات نقاليه الصراحة، مسحت بها الطبيلات الصغار، عرفتي رد ليا العود كيشعل. حتى السداد راه دوزت انا راه بزاف الحوايج، عرفتي خايبة لكم الفيديو هكا. هاي عرفتي شحال وانا في هذا الصالون البنات هاي وحق الله الا ضليت فيه، ولكن راه بزاف الحوايج ما صورتهمش لكم، بزاف صورت لكم هي الحاجات اللي مهمة واللي غتقدروا تاخذوا منها فكرة. بحال دابا هذا ال produit هذا والله البنات لا الصراحة بغيتكم تشريو، اللي عنده بحال هكا سديدرات في الصالون ولا اللي عنده العود هكا في الدار، صراحة هذا ما يخطاكمش. هذا راه كيحيد الطباعي، كي بحال شتي بحال شديتي درتي لهم ال vernis بحال هكذاك كيوليو جداد. ها نتوما البنات باش ما تقولوش كتبت عليكم، شوفوا البنات راه اشهار gratuit ما كاينش، غير حبيتو شاركتو معاكم. ايوا لا اله الا الله. ايوا نتوما البنات زدت هاد القويع الدار حتى هي عطيتها حقها. نقولش لكم انا راني اليوم حداكي تخشي حداكيت، هاد الحداكه منين جات الله يعلم ما عليناش. كنت كنقول راه بنت ناحية ديال الصالون، ولكن هي كانت تستريح حتى واحد شوية. ايوا صافي وانا نوض وانا نقول ما ولدي ناعس، بنتي في المدرسة، نوضي حتى لهاد قاع الدار مع صغيوره دغيا ساهله دغيا حيت هي هادشي باش يتصبن، حيت كلشي زعما كلشي جاني موسخ، كلشي جاني عمر بالغبره، خاصني نقاد كلشي. ايوا هادشي اللي كاين. هنا البنات بغيت نشارك معكم تيد، كانت قالت لي واحد السيدة في ال commentaire هذا هو التيد باش كنصبن. عرفتي غزال ما تجوش البنات على الروينه، حيت انا صورت لكم يلا جابوا لي راجلي بحره، غير جابوا لي قلت نصوروا لكم، حيتاش هو ان شاء الله باش بغيت نبدا نصبن دوك الطليمطات. ها هو هذا عرفتي البنات واعر، هذا راه كاين في بيم وكاين حتى هكا في الا بغيتي في الكروات وداكشي كاين موجود عند مول الهري وداكشي. هنايا هذا هو المنظف، ماشي المنظف سمحوا لي، المعطر. هذا المعطر اللي كندير الحوايج وكندير لكلشي غزال ريحته فنه. ايوا هنا كيتسالى الفيديو ديالي، ونتلاقى في فيديو جديد ان شاء الله. مع السلامة.